عسلامة. اليوم باش نعملوا مع بعضنا محلبية زمنية، تحلية رمضانية والبنة عالمية، بمكونات بسيطة باش نحضروها مع بعضنا. وتوا هيا نبداو في ال recette. وكي نقولوا حاجة زمنية اكيد نقولوا recette من غير ميزان، الكيال الكل بالكاس، تنجموا تستعملوا اي كاس عندكم. انا لنا استعملت الكاس دوراليكس يرفع 125 ملي باش نكيل بيه كيلة روز. تنجموا تستعملوا اي روز عندكم في الدار، انا لنا عندي الاصفر، اما راهي اصل ال recette تجيب الروز الابيض. ونفس الكاس نكيل بيه 3 كيلات ماء معدني، هذا الاول الثاني والثالث. وتوا نحطهم على الغاز لين الماء ينشح والروز متاعنا يطيب. وتوا هذا الروز متاعي بعد ما تأكدت اللي هو طاب، بنفس الكاس باش نكيلو 4 كيلات حليب، هذا الاول الثاني الكاس الثالث وهذا الرابع. 3 مغارف سكر وزوز ساشيات سكر فاني باش تعطينا نكهة البنينة في المحلبية. نحرك بالباهي باش الروز اللي لاصق من اللوطة وعلى جناب يتنحى، ونعمل ضربة بال mixeur plongeant لين ال mélange يترحى بالباهي. وكان قعدوا لكم شوية تفش متاع الروز راهو عادي. نمشيو توا نحطوهم على نار متوسطة مع التحريك المستمر لين تبقبق وتاخو غلوة باهية. في المرحلة هذه نزيدها زوز مغارف من ماء العطرشية ونخليهم فوق النار لين ترجع تبقبق وتاخو غلوة أخرى باهية. و direct نهبطها من الغاز ونبدا نفرغها في الصحف. وكان تشوفوا فيها جارية راهي مازالت باش تبرد وتتماسك. بعد ما عبيت الصحف الكل نخليها تبرد بحرارة الغرفة ونتعداو توا للزينة. بالطبيعة الزينة ديما اختيارية، تنجموا تزينوا حسب الذوق وشنو هو متوفر عندكم في الدار. و puisque هي بنة رمضانية donc أكيد الهلال لازم يكون موجود في الزينة. الحاصل نوعت بين البفريوة والفستق وشوية فاكهة كعب للزينة، أكيد معها باش تكون موجودة حلوة الدنيا. وين نراها ذكرني في صغري وكيف كنا نتلموا عائلة كاملة على الزينة، سواء في كريمة وإلا في عصيدة. من بعد عندي des motifs ramadanesques كملت زينت بيهم و ça y est recette نا كملت. الحقيقة راهي تجي بنينة، القوام قوام كريمة والمطعم مطعم روز ومطعم عطرشية. ولاحظوا القوام كيفاه تماسك بعد ما بردت ما عادش جاري. وتوا هيا نتعداو لفقرة التشنشينة. قالك يا سيدي عسين ولد الدال والاثنين فرد مقام، ورثوا في الحلال وزاد عليه في الكيال. زعما شنية؟ وباش نسهل عليكم راهي خليقة ماهيش صنيعة، والحل كالعادة تلقاوه في ستوريات الفيسبوك والانستغرام بعد شقان الفطر. ونتقابلوا ان شاء الله في بنة جديدة. À la prochaine vidéo.